Nice، بس ثواني شباب، ثواني. اكل اكل. شوف الاكل هذا. هذا هو فوق، ايش بيه؟ طاح. يلا راح نفتقده. 'Cause you taste like candy. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اهلا بكم قناة العاب خنفشاري وراكي جيمر. اهلا بكم بالحلقة الثالثة من اللعبة الجميلة الثعلوبة والجراء الأربعة. Your speed will be with injured. لما تنجرح يقول لك سرعتك راح تنخفض. ان شاء الله بحلقة اليوم راح نحاول ننجو ليوم اخر. Okay، الليلة الثامنة. طبعا هسه انا ما جاي اطلع الا بالليل. ليش بالليل؟ بعد هاي حياة الثعلب اعتقد بانه وقت نشاطه بس بالليل، وحمين على المود لحد يشوفني. الظاهر بانه البشر هنا كلش متوحشين. Yep هنا انا بدي اشوف شكو. هنا اعتقد هذا الطريق ياخذني هيك وينطي يرجعني لهنا. اللي اريد اشوف هذا المقفول هنا. Okay، خلينا نشوف هذا المقفول. Nice. اجي اشم ريحة، اجي اشم ريحة. ان شاء الله ماكو اعداء. Yep ننزل منه. هل اقدر افتح الطريق؟ ماكو طريق اصلا منه. Nice. شوف طريق. يا اكو طريق منه. اكو طريق منه. اكو طريق من هناك. خل، شو اسمه؟ شنو راح اسوي هاي ما ادري، بس why not يعني. Why not. Yep، هل هذا الشيء مهم يعني؟ لو انا غلطان شباب. المهم اكو اكل قدامي، بس شو اسمه الليلة جاية. خلينا نشوف. هناك النهاية مسدودة. نهاية المسدودة بالنسبة لي يعني اكو اكل. ما ادري هيك اشوف الوضع. Okay. شوف شكو. Nice، بس ثواني شباب، ثواني. اكل اكل. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ اقدر اخذها؟ ما اقدر اخذها. والله تعالوا شباب. ان شاء الله هواي اكل يعني. اكل، تعالوا اكلوا. Yep، انا ما احتاج يعني اقول لهم اكلوا يعني، بس هم قبل يشوفون الاكل ياكلونه. يا ريت اقدر اذب الاكل هسه هذا اللي عندي، بس no problemo. اعتقد انه ياكلونه بال أو أو. لا ما اقدر. انه ياكلونه بالبيت افضل لهم. Okay. هل اكو شيء هذا هنا؟ لا. اوكسمتشي. يا ريتهم ياكلون الاكل اللي شو اسمه اللي عندي. ما اقدر اكله لان عندي هذا سمكه. ياها تعبتونا. Okay. بعد جراء هناك على ما يوصلوا لي. مشوار. وهذا الجرو اللي انخطف ان شاء الله بعده عايش وبخير يعني. الظاهر بانه ما يريدون يقتلونه، بس ما ادري ايش يريدون منه. Okay nice. هسه وين نروح؟ نروح للجزء المقفل او الجزء النهاية. هاي النهاية اللي ما رحت شفتها. Okay، شوف شنو هنا. ان شاء الله يوصلون. Yep nice. لا يعني اقدر اركض على راحتي. اوه يا شنو شاكو منه. Okay، هل قاعدوا؟ هل هاي اشارة بس للاعداء؟ اوه yep عدو هذا، عدو. عدو هذا. شنو هاي الاشارة؟ بأنه الليل جاي او النهار جاي، لازم استعجل. Yep، طب هذا اللي وراي الاطفال، لازم استعجل بسرعة ولا راح. وين الجهال؟ Yep ذولي جايين. Yep ادري. Nice nice لحد الان. الاكل اقل مما توقعت، ما اقدر القاه بكل مكان، بس اكو سمكة اقدر اروح اصطادها. Nice. يقول لك use your cub skill within whenever they are. يقول لك تقدر تستخدم قدرات اطفالك. هل راح اكو بعض؟ يا راح انا هواي هواي اطفال. اذا راح توجه لي هنا اول شيء، وكل الاطفال نبغى توجه لي هنا. هذا الابوسم ما ادري ايش اسم اهله، شلون اكتله ما ادري يا رجل. اول شيء خلينا نروح نشوف السمكة اللي ما قدرت اقتلها. نبغى اتوجه لهذا الطريق، نبغى اتوجه لهذا الطريق. Okay nice. طفلي وين جاي يوصلني؟ يوصلني اللي هناك، او خليني نشوف وين بالله. صوت ثعلوبي. اساعده؟ ليش اساعده؟ اريد اقتله انا. Okay. يا واسخ، كنت اريد اكلك والله، بس اللعبة هيك رادت مو بيدي. Okay والله احس بوجبة يعني. كيف العائلة الكريمة؟ لك ريحة، حسب علي طفل. يا ابو طفلي في طريق، في مكان ما، بس هناك خلينا نشوف هل اكو اكل لو خلصان. Yep اكو اكل كل. اقدر اطلع منه بطريقة ما، بس yep اكو. Yep قضيته. اكلوه ما ياكلون هسه، لا لازم. ياها ما شلون اقدر اترك الاكل حتى هم ياكلونه؟ ما ادري يا اخي. اي مدري، احس اكو. Okay yep ممت اخيرا. F لازم ادوس كنت. Yep بالعافية بالهنا الشفا. كان فار سمين. Okay شنو هذا؟ شنو صار هنا؟ هذا الثعلب مالي موجود فوق هذا الآلي مدري الكائن هذا. Okay شو بريحة بالله؟ شوف منه شنو صار هنا؟ Okay اطلق النار على آلة. هذول البشر والآلات عندهم مشاكل بيناتهم، ما ادري شنو السالفة. احتمال احصل الثعلوب مالي نقدر نلبد هنا. ليش؟ لان احنا راح نحتاجه بعد شوي. Okay ها؟ ايش صاير هنا؟ هو صعد فوق، موجود بالمصنع يعني هسه هذا الوسخ. هل اقدر اصعد؟ من هنا نطلع شوف الاكل هذا. هذا هو فوق، شفته الوسخ. يلا تعالوا كلو، تعالوا كلو. Yep هسه جاي، انا جاي احاول اتقفى اثر هذا. الله يكلو. شوف وين الطريق من هناك، بس احنا شنو؟ لا. يوه. وين؟ Nice. ما اقدر بعد اخذ العدو او الحجي. نشوف الخريطة جيدها. اكو اكثر شي من هناك هم جاي يصير. هل اكمل وما اروح اشوف الطفل ثعلوب؟ خلينا نكمل، اريد اغامر شوية حلقة اليوم. Okay جاي اشوف تعال. صيدك اصيدك، وين تروح يعني؟ وين تطير؟ ابلع. تعالوا. وين هسه وصلت؟ وصلت للنهاية مسدودة يمكن؟ لا مو نهاية مسدودة. اوه شبعوا، nice. ذاك عندك بشر موجود هناك، ما اريد اخاطر. okay نريد نشوف شكو منه. اريد اشوف انا شنو هذا ال event. لا نتحمس. اوه لا نتحمس يا ابو الليل، الليلة راح تنتهي، لازم نرجع بسرعة. شلون نسيت انا هذا التوقيت؟ اوه ذا كل البشر ياب جاي يطلعون برا، لازم استعجل والبد بالبيت بسرعة. وينهم الاطفال؟ ياب ذولي، ياب البشر جاي ينتشرون. لازم استعجل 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 استعجل. ممتاز ممتاز، حبيت اللعبة صراحة. والله نقول له R. yep ما عندهم مهارات جديدة. nice nice لحد الآن، nice لحد الآن. what ايش صار؟ اوه okay يقول لك if you are lost you can check them up. يابا يقول لك تقدر تشوف الخريطة، تعال بشوف الخريطة. إذا تهت تقدر تشوف الخريطة وين أنت. okay الليلة العاشرة، ما أدري ايش صاير. هل أقدر أرجع للبيت بعد؟ ما أقدر أرجع للبيت بعد، مو؟ لو لازم تنتهي الليلة. وين المفروض اروح؟ هل هذا ال opossum الواسخ اقدر اصيدنه؟ يعني اذا ممكن. خلينا نروح نصيد السمكة. طريقنا نروح نشوف هذا شنو ال event او الحدث. هل اكو اكل هنا؟ ذكرت ركض سمكة هنا يا شباب اذا ممكن يعني. yep ماكو شي هنا، ماكو شي. ياها مالك السمكة هنا؟ وين هسه انا رايح؟ yep راح ارجع. الاطفال yep جايين وراي. nice nice، شبعانين الاطفال فعادي يعني استكشف على راحتي. هل اكو فرد شي؟ انا جاي اشوف البيضة ممكن اكلها بس ما ادري ليش ما ياكلها. اوه عندك هنا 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 هنا، احتمال هاي كل شوي تنمو. nice، لازم نهدأ هسه هنا. احتمال يشوفني، احتمال يعني، احتمال اذا دنقت ومشيت ما راح يشوفني. اوه كان واقف هنا مش تقدر تتحرك، بس هسه اقدر. هاي شنو معناته؟ اوه هسه اقدر استخدمهم يمكن. okay يلا. لا مو هالكلاوات. شلون اقدر؟ لا مو هالكلاوات. ما ادري شلون اقول لهم طفروا او ما ادري شلون يا اخي. شلون اقدر اقول لهم دخلوا؟ شنو هو؟ ما فهمت الفكرة يا رجل. هي جاي يشم اكل. nice. هذا اكل ممكن يأذيني. yep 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 ممكن يأذيني، فهمناها. ماكو اكل هسه هنا؟ ماكو اكل. لا لا للاسف يعني. طريق منا ما مستكشفه من قبل. nice. زين هسه بيتي وين؟ يابا انا جاي منه. بيتي اقدر ارجع له. ايش قد عندي وقت؟ ما يطلعون الوقت ايش قد. nice nice، نستكشف بعد. نستكشف اكثر. نطلع فوق. نطلع منه. هل اقدر انزل جوا؟ yep. ليش؟ ما ادري. بس why not. wow wow wow. okay هسه جاي لكم شباب. لا مو شباب بس جاي لكم. wow شني؟ شبيه؟ طاح. يلا راح نفتقدك صديق، راح نفتقدك. في مال الله لا الشغل. Okay شلون اقدر اخذه؟ وياهو يا هيك تعال وراي يا وسخ يا متخلف. اصعد اصعد، شلون نصعد؟ Okay يلا تعال تعال منا تعال منا، يلا ادخل ادخل يا وسخ يا متخلف، تأخرتنا. New skill nice. يلا تعال يا ابو النهارجة، لازم نخلص. يابا هسه اقدر استخدمهم. بسرعة بسرعة بسرعة، جيب لي الاكل وتعال بسرعة. يلا اكلوا بسرعة. ليش ما اكلت؟ راح جاب الاكل حتى لاخوانه. بس لازم نروح حب، لازم نروح نسير لاهلنا. Okay ويا اقرب طريق. هيك انا وهيك لو هيك، اثنيناتهم طرق طويلة، بس انا هذا الاقرب الي. Okay بسرعة بسرعة بسرعة، بس اكو عدو هنا. اكو عدو يابا، اكو عدو هنا، اكو عدو، ما تقدر تتعدى منه يا شيخ. النهار جاي، هاي المشكلة. بدأوا البشر يطلعون ينتشرون بالهذا بالمنطقة، لازم استعجل. طريقي مستقيم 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 مستقيم. المنطقة كلها متفلشة. ها؟ وين الجهال؟ يا ذولي. Nice nice. ف okay شباب، اللي هنا وصلنا لنهاية حلقتنا. اذا عجبتكم الحلقة لا تنسونا ب like والاشتراك، واذا عندكم شيء تقولونه او لعبة تريدون العبها اكتبوا لها بالتعليقات. نشوفكم باكر الساعة 7 بالليل ويا لعبة Metro Last Light. Okay؟ يلا bye.